ابو الصحاب يا زميلي، امسك ابو الصحاب كل فشار. انت انت امسك يا زميلي كل فشار. ايه اللي انت بتقوليه ده؟ ايه صحاب والصحاب ويا زميلي؟ ما هي دي هتبقى طريقة كلامنا من النهارده. ما تيجي تديني قلمين يا زميلي. امسك يا ابن عمي بقى. معكيش فرده تبوس في بقك؟ ما تفهميني انت بتتكلمي كده من امتى؟ اعمل لك يا صاحبي شاي ولا قهوه؟ طيب طالما مش عاوز الفشار. وبتزعقي في وشي كده ايه ده؟ انت ثواني كده بس. اتعلمت ده امتى؟ ما هو دي طريقه هتبقى طريقه كلامنا من النهارده. انا فخور بيكي بامانه. انا خدتك من بيت قالك الله اكبر، دخلت بيتي لو شافوكي بالطريقه دي هيقولوا انت عملت ايه في بيتنا؟ ايه طريقه السرسجه دي اتعلمتها فين؟ هو انت كنت واقفه لي على الامه بقى وحاطه لي وش تقول ثبتي العيال ولا ايه؟ ما احنا قلنا بقى نغير بقى. دي امك اللي هي امك اللي مغلبه عيشتي ومقرفاني في عيشتي، ما بتتعملش معايا كده. ايه اللي انت اتعلمتيه ده؟ معلش يا ابو الصحاب دي انا مش واكل حاجه يا ام الصحاب. انا مش ولا عاوز شاي ولا قهوه يا زميلي. ولا عايز شاي ولا هوا. انا عايز قلمين ينزلوا على وشي تمام، ومشرط موس وكتر وسكينه سلايه كده وفاهم، اخش عليها ونحل على بعضينا. ايه ياما في ايه ياما في ايه ياما؟ جوزك موظف قد الدنيا وانت الله اكبر، اهلك الله اكبر، الناس الله اكبر عليهم. ايه اللي انت بتعمليه ده يا ياسمين؟ اتعلمتي الكلام ده فين يا ياسمين؟ تلفزيون حط فيه نت، مش هدفع فاتوره يا ياسمين. انا مش هدفع فاتوره نت يا ياسمين بامانه بجد. لو هيعلموك الكلام ده مش هدفع. مش ايه اللي انت بتعمليه ده يا ياسمين؟ ايه ده؟ ابو الصحاب ويا زميلي وداخله عليا بطبق الفشار وايه في يا ياسمين؟ في يا ياسمين؟ مش فاهم. احنا ساكنين في الحمد لله يعني في حته كويسه يعني يا ياسمين. ايه رميت ودنك لمين؟ ودنك اللي الله اكبر عليهم دول اللي مش عارف امسكهم يمين ولا شمال انا. ها؟ سبتيني اتكلم مع حالي انا. ها؟ بقول لك ايه يا ستهم، الفشار ده مني ليكي، وخدي شنطتك وعلى امك. يعني مش عاوز قهوه خلاص؟ شنطتك وعلى امك. ماشي هروح لامي لما تتعدلي ابقى اجيبك بيتك. خدي. مش انا راح اجيب لك امي بقى. روح انت وامك.